السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم يا طالبات؟ اليوم حنبدأ من الأسبوع الجاي إن شاء الله فقرة الإملاء للحروف اللي هو في آخر الكتاب شيء اسمه picture dictionary اللي هو المعجم المصور. أوكي، حنبدأ بحرفين الأسبوع هذا A و B طبعا تقريبا في الحروف، وحنبدأ في حرفين بإذن الله. نبدأ بالحرف الأول. لازم تميزين الكلمتين هذه بالصور لأنك حتكتبينها إملاء، ممكن تجيك على شكل صورة وأنت تكتبين اسمها وتقرين الكلمة. أوكي، وتميزين بين الحرف الكبير والحرف الصغير. A capital, A small, apple, apple. هذا حرف ال اللي أخذتوه، هذا A وهذا E. apple. A ant اللي هي النملة. نيجي للحرف الثاني اللي حناخذه B capital, B small, bag, book. هذه صفحة 56 يعني 56 آخر الكتاب تفتحونها بإذن الله. حيصير عندنا إملاء في البي وفي الA. A apple, B bag, A apple, B bag.